الحمد لله خلق الأرض فأتقناها وخلق السماء فأبدعها وخلق الكون فأحسن نظامه وخلق الكون فأحسن نظامه يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه الحمد لله لا شأن يشغله ولا نسيان يذهله جل عن مثلي يشاكله أو ند النظير يقابل الحمد لله أعظم على عباده المنة أعظم على عباده المنة أعظم على عباده المنة ودفع عنهم كيد الشيطان وفنه وجعل الصوم حصنا لأوليائه وجنة وسببا موصلا للجنة فسبحان الله لا شريك له سبحانك ما أعظمك سبحانك ما أعدلك سبحانك ما سبحانك عز وجل سبحانك عز وجل قسم الرزق وقدر الأجل الحمد لله على ما حصل اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتوفنا وأنت راض عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا وتوفنا وأنت راض عنا اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من اللهم اختم شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أجدادنا ومن له الحق علينا اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا اللهم اجعلنا يا مولانا من الصائمين الشاكرين اللهم اجعلنا من الصائمين الذاكرين بفضلك يا أرحم الراحمين
اللهم ارحم منا من اكتنفته سيئاته، اللهم ارحم منا من اكتنفته سيئاته وأحاطت به خطيئاته، ارحم الغافل عما أضله وعن الأمر الذي خلق له. اللهم ارحم منا من اكتنفته سيئاته وأحاطت به خطيئاته، ارحم الغافل عما أضله وعن الأمر الذي خلق له، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. استر عيوبنا يا غفار الذنوب، اغفر ذنوبنا يا مفرج الكروب، فرج كربنا وارفع عنا وارفع مقتك وغضبك عنا، يا مغيث يا مغيث أغثنا، يا ودود يا ودود يا فعال. اللهم احفظ بلادنا المغرب من الأمراض والأوجاع والأسقام، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفعه عنا وعلى البشرية جمعا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا، وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا المغرب من الفتن، ما ظهر منها وما بطن، اللهم احفظ بلادنا المغرب من الأوجاع والأمراض، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء، يا رب ارفعه عنا وعلى سائر بلاد العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا واحفظ شعبنا، وانصرنا على من عدانا، واجعل بلادنا المغرب بلاد خير وبركة، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وانصر اللهم من وليته أمرنا، ملكنا محمد السادس، اللهم انصره بنصرك وأيده بتأييده، واحفظه أين حل وارتحل، يا رب انفع به العباد والبلاد، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم